Coucou les amis، j'espère que vous allez bien. Bon، اليوم جيت نهضر معكم على واحد الموضوع اللي كثر دابا هاد الايام التالية واللي عشتو par expérience باش نبارطاجيه معكم، باش ما توقعوش في نفس الغلط اللي وقعت فيه انا هذا النهار هذا واللي تيوقعوا فيه بزاف د الناس. Bon، نهضروا على واحد الشركة ديال الاتصالات والتواصل اللي دايرة ضجه في المغرب انهم تينصبوا، وبصح هما نصابه. لحقاش غادي نعاود لكم l'expérience ديالي اللي عشت انايا، انه انا عندي واحد النمرة معاهم اللي دايرها ب abonnement، ماشي ب abonnement، pardon، دايرها ب contrat وما عمري درت فيها l'abonnement. واحد النهارات جالسة وانا يطلع ليا message في ال mail comme quoi بلي خاصني نمشي نخلص لهم واحد l'abonnement. عيطت لهم في centre d'appel ديالهم، تيقولوا لي effectivement النمرة ديال la carte nationale ديالك راه كاينه واحد l'abonnement، خاصك تجي تخلصي. قلت لهم انا ما دايراش abonnement بنمرتي، انا ما دايراش abonnement. هما يعطيوني واحد النمرة واحدة اخرى اللي ما عمرني استعملتها واللي ماشي ديالي carrément كاع. يعني هما هزو les identifiants ديالي، منهم سميتي وكنيتي والنمره د la carte nationale ديالي، وعطاوهم لواحد السيدة وحده اخرى، سجلوها هكاك bêtement بنمرتي وكنيتي انا. شديت انا ديك النمرة اللي عطاوني وعيطت للسيده، فاذا به كنتفاجئ بلي كتقول لك نمرتها وهي اللي خدامه بها ودايره لها vrai abonnement ومشات خلصاتو. طحت انا في هاد السيدة هادي اللي هي déjà كتستعمل ديك النمرة وكتخلص l'abonnement ديالها. مشيت عندهم l'agence باش نشرح لهم المشكل ونقول لهم راه المشكل من عندكم. قال لك لا، ماشي من عندهم هما المشكل نهائيا، وبلي ديك النمرة ديالي اللي هي ماشي ديالي ونمرتي انا اللي خدامه بها. فاش قلت لهم ها نمرتي اللي خدامه بها، كنتفاجئ باللي هي مسجله بسميه ديال واحد الشخص اللي انا ما تنعرفوش، لا يمتني بصله. المهم بغيت ننبهكم باش ديروا attention، لحقاش انا مشيت لتما راني تفاجات بالكم الهائل الناس اللي تنصب عليهم بهذه الطريقة هذه، كيخلصوا des abonnements ماشي ديالهم، وهما l'agence او الشركة هي اللي تدير هاد الخواض هذا كامل. وباش تبرأ ذمتك من ديك النمرة تيديروا معاك procédure وتيجرجروك، تيعطيوك ورقة وتتمشي بحال نقولوا تصريح بالشرف، وتتمشي للدائره وتتليغاليزيها وخاصك تردها لهم، ناهيك على المعاملة الويل اللي في الادارات المغربية كاملة معروفه، شد الصف ودير وفعل وترك، ومهم وهما منهم la faute. Bon، انا جيت باش ننبهكم، انتبهوا انتبهوا، اللي عنده شي نمره ينتبه لها ويتاكد، يعيط ويعطيهم النمرة ديال la carte nationale ديالو، يتاكد بلي هو راه ما عنده حتى شي نمره واحدة اخرى ولا هما ما ناسبين له حتى شي نمره واحدة اخرى، ماشي تيتفاجئ واحد النهارات باللي راه مجموع عليه واحد عرمه ديال الفلوس خصو يخلصها ليهم وهو ما مكونسومي منها حتى شي حاجه. خليونا من الفلوس، نهضروا على الله يستر ديك النمرة كون وقع بها شي حاجة ولا كانت مولاتها اللي خدامه بها دارت شي كارثه، غتنسب ليا انا حيت مسجله بسميتي وبكنيتي انا. المهم كنتمنى نكون فدتكم. À la prochaine vidéo ان شاء الله.